أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. من يطع الرسول من يطع الرسول فقد أطاع الله. من يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. والله يكتب ما يبيتون. والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله. فأعرض عنهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن. أفلا يتدبرون القرآن. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. जी दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله. من يطع الرسول فقد أطاع الله. فقد أطاع الله. فقد أطاع الله. من يطع الرسول فقد أطاع الله. من يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة طاعة
فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا لوجدوا فيه اختلافا كثيرا